C'est vrai، صحيح، sur le plan résultat احنا وصلنا لعبنا ال finale نتاع ال Coupe Tunisie، عملنا un grand match وكملنا 1-1، mais malheureusement خسرنا بيلانتيات. وبالنسبة لل championnat كنا لاخر لحظة متوجين، خسرنا ال dernier match في الدقيقة 7، في الدقيقة 90 plutôt. Mais dommage، sur le plan résultat كنا نتمناو نعملوا ما خير، mais هذايا ما يمنعش اللي فما خدمة خدمة au niveau des jeunes السنه، que ce soit في ال catégorie نتاعنا ولا حتى في les catégories الكل. والشهادة نتاع les responsables نتاعنا اللي كونوا ال catégorie هذه عملت saison exceptionnelle نعتزوا بها. Mais وذاك ياكد مرة اخرى اللي l'objectif principal نتاعنا هو قداش باش نوصلوا من joueur l'équipe pro. C'est vrai، نفرحوا كي نهزوا تيتروات، والله مصلي على النبي، شيخين لما كلها تيتروات، كلها كوبات و des championnats، mais le plus important ان شاء الله من بعد 3-4 سنين نشوفوا le maximum de joueurs في l'équipe senior نتاعنا ان شاء الله. السلام عليكم، انا طاهر ونالا، cadet B، نلعب pivot. خدمنا، لعبنا، خدمنا بالكدا. والله غالب، معناها ضيعنا deux titres في الدقائق الاخرانيين، مش حتى في الماتشات الاخرانيين. ان شاء الله العام الجاي نخدموا بالكدا ونحققوا التتويجات الكل. صحيح، كانت لما باهية و الناس الكل فرحانين خاطر نحن خدمنا على رواحنا، عملنا اللي علينا، ما ناقصه معناتها ال finition في الاخر.